الزملاء الأعزاء السيدات والسادة، لقائنا النهاردة على أساس تكملة اللقاء السابق اللي خاص به موضوع واضح إن هو شغل العديد من الناس المهتمين بقضايا الانتربول وقضايا تسليم المجرمين. احنا في اللقاء السابق اتكلمنا لغاية حينما يتم القبض على الشخص اللي مطلوب تسليمه وإيداعه توقيف سجن، سواء كان في المطار أو سواء كان داخل الدولة، فبيتم إيداعه السجن لمدة 48 ساعة. بعد 48 ساعة لابد أن يجب أن يتم عرضه على النيابة العامة لسؤاله في الموضوع المطلوب تسليمه على أساسه. الموضوع اللي مطلوب تسليمه على أساسه لازم يكون الملف اللي موجود تحت إيد النيابة العامة في الوقت ده بيكون فيه صورة رسمية من الحكم إذا كان حكم، بيكون في صورة رسمية من أمر الضبط والقبض إذا كان موجود من الدولة طالبة التسليم، البيانات كافة البيانات اللي خاصة بالشخص المطلوب تسليمه، وموجز ملخص على القضية اللي مطلوب تسليمه عليها. وهي البيانات دي هي اللي بيتم سؤال الشخص اللي مطلوب تسليمه منها من النيابة العامة. وانا بقول للشخص اللي مطلوب تسليمه كنت ممكن اقول المتهم، بس هو مش متهم. وفقا لقانون التعاون القضاء الدولي واتفاقية الرياض اللي اتوقعت ما بين الدول العربية، اغلب الدول العربية موقعة على هذه الاتفاقية سنة 83 ما عدا دولتين هما مصر ودولة جمهورية جزر القمر. دول اللي موقعوش على هذه الاتفاقية عشان يبقى ثابت في ذهنكم. يبقى انا ليه بقول المطلوب تسليمه وما بقولش المتهم؟ لانه بالفعل مش متهم، لان النيابه العامه حينما تتم توجيه الاسئله ليه بتوجه الاسئله ليه على اساس ان هو مطلوب تسليمه. تساله الواقعه اللي مطلوب تسليمك عليها دي، هل انت متهم فعلا؟ احكي لنا الموضوع، قول لنا يعني الدولة دي طالبة استلامك ليه؟ هل انت عندك اي ميول سياسية؟ هل انت عندك اي معتقدات دينية؟ هل انت لك اي علاقة بالحكم في هذه الدولة؟ هل الدولة ديت بالفعل انت ارتكبت الجريمة ديت فيها وصدر حكم عليك، ام ما زالت كل هذه الاحداث تحت التحقيق؟ العديد من الأسئلة. والنيابة بتكفل المتهم كافة الضمانات اللي خاصة ب في الدفاع عن نفسه. يعني هي ممكن تقول له بكل وضوح انت تقدر تستعين بمحامي قبل ما تدلي بأي أقوال، وتقول فيه اني محامية هيحضر معايا التحقيق وانا انصح بده. لا تعتمد على ثقافتك القانونية. في بعض الناس يعني ما شاء الله ممكن يكون شاف له فيلم ولا مسلسل ولا موضوع بهذا القبيل فاعتقد ان هو يقدر ان هو يعني يبقى مقام المحامي. لا، وهقول لك ليه. يعني انا مش بقول لك الكلام دوت علشان الزملاء المحامين يشتغلوا، لا، انا هقول لك ليه. ده لمصلحتك انت الشخصية، ولمصلحتك انت الشخصيه، لان في بعض الاتفاق. يعني النيابه العامه حينما الانتربول يتم القبض عليك بيتم القبض عليك وفقا لمصادر معينه، اما ان يكون اتفاقيه الرياض، اما ان تكون احدى اتفاقيات التعاون القضاء الدولي ما بين الدول، اما يكون وفقا لمبدا التعامل بالمثل. والثلاث حاجات دول مختلفين في المده اللي انت هتقعد فيها في التوقيف. يعني ايه؟ يعني لو انا تم القبض عليا وفقا لاتفاقيه الرياض المفروض ما يزيدش المده عن 40 يوم، وتخلي النيابه العامه سبيلي، ووجوبي عليها ان هي تخلي سبيلي، ما تقعدنيش اكتر من 40 يوم ولو بيوم.
إذا كان وفقا لاتفاقية تعاون ثنائي ما بين الإمارات وما بين فرنسا، ما بين الإمارات وما بين الصين، ما بين الإمارات وما بين أي دولة كانت، يبقى هنا في الغالب بتبقى المدة اللي الحد الأقصى اللي تقدر النيابة العامة تخليك رهن الحبس الاحتياطي 60 يوم. وإذا كانت وفقا لتعاون وفقا لمبدأ التعاون بالمثل 15 يوم. فأنت اهتم بأن وجود المحامي معاك هو بمثابة ضمانة كبيرة ليك أنت شخصيا، اللي بيها تقدر تأثر وضعك اللي موجود داخل التوقيف. وفي الحقيقة في يعني مسائل تفصيلية مهمة جدا أثناء التحقيق اللي بيها لابد من وجود محامي معاك. منها ايه؟ يعني مثلا النائب العام، وهو أعلى سلطة في النيابة العامة. النائب العام سلطته مخولة بالحبس الاحتياطي، هو من يفوضه. مصدره ليس قانون الإجراءات الجنائية، ليس قانون الإجراءات الجنائية، ليس قانون الإجراءات الجنائية، ولكن سلطته إيه؟ سلطته اتفاقية التعاون القضائي الدولي. علشان كده هو ليه الحق وفقا لما يراه، أو طبعا السيد الأستاذ المستشار عضو النيابة العامة المحقق، إن هو يخلي سبيلك أو إن هو يحبسك 15 يوم. فالمحامي في تلك الأثناء يستطيع أن يبين للسيد الأستاذ وكيل النيابة أو رئيس النيابة أو المحامي العام إن وضعك في تسليمك في خطر عليك. من الممكن أن أنت مش هتعرف المسائل دي، لأن في موانع للتسليم. الدولة تمتنع عن تسليم شخص على سبيل المثال مطلوب إعدامه. هل أنت تعرف الكلام دوت؟ أكيد ما تعرفوش. يعني لو الدولة طالبة التسليم قالت بأنه قد صدر ضده حكما بالإعدام، في الحالة دي يمتنع وفقا للقانون ووفقا لنص المادة 15 من اتفاقية التعاون القضائي الدولي، يمتنع عن الدولة اللي مطلوب منها التسليم إن هي تسلمك، لأن حكم مغلظ، حكم شديد لا يمكن تداركه بعد ذلك بعد تنفيذه. طيب نفترض ان في ما يشير في ملف الاستئداد. الملف يا جماعه اللي بيجي ده عشان بس نبقى حافظين المصطلحات اسمه ملف الاستئداد. الملف الاستئداد دوت لو وصل الى النيابه العامه ورأت النيابه العامه ان فيه شبهه سياسيه، وهحكي لكم في عجاله. كان احد رجال الاعمال من جنسية جمهورية روسيا الاتحادية، وكان جاني بخصوص قضية تسليم بوجيميت. يعني دولة روسيا طالبة تسليمه بشكل عاجل. وأثناء التحقيق معاه تلاحظ لنا بأنه إذا تم الموافقة على تسليمه أول رجليه ما تحط المطار هيتم اغتياله، لأنه كان من الأعضاء السياسيين المناهضين للحكم في ذلك الوقت. بل أكتر من كده كمان، ده جانا المكتب القنصل الروسي وطلب مننا، طبعا هذا الكلام يعني أنا بحكيه علشان إذا كانت في أي وقائع مشابهة تقدروا تستفيدوا منها. وطلب تنحينا عن هذه القضية، وقعد يقول إن ده شخص معتاد الإجرام، وإن هو يعني من المافيا، وإن
في عنده 5 قضايا قتل وتعذيب. طبعا احنا يعني رفضنا هذا الحديث عن موكل لينا بكل السبل، ولكن اللي احنا اتفاجئنا بيه ان يوم الجلسة كان عاوز يدخل غرفة المشورة المنعقدة فيها الجلسة ويحضر، وده طبعا وده هنوضحه فيما بعد لا يجوز قانونا. طيب، يبقى احنا لازم نشوف وضع الملف المطلوب استرداده دوت وضعه ايه، وضع الشخص ايه، وما هو نوع التهمة الموجهة اليه وتفاصيلها والمسائل دي كلها. طيب، النيابة العامة عندها حاجتين بعد التحقيق، اما ان هي تخلي سبيلك، اما ان هي تحبسك 15 يوم لحين وصول المستندات والاوراق اللي خاصة بالملف لاستكمال هذا الملف. ما وصلتش، قلنا وفقا لبعض الاتفاقيات حدها الاقصى 40 يوم، ووفقا للاتفاقيه الثانيه حدها الاقصى 60 يوم. واما ان هي تخلي سبيلك بلا ضمان، حجز جواز سفرك مثلا كفايه، او تخلي سبيلك بحجز جواز سفرك وبكفاله ماليه يتم ايداعها النيابه العامه وفقا لما يتم من اجراءات خاصه بقانون الاجراءات الجزائيه. طيب، لو احنا جينا وقلنا طب انتهت التحقيقات في النيابة العامة، الخطوة اللي بعدها ايه؟ انتهت التحقيقات، عندنا حاجتين، اما ان الشخص اللي احنا المطلوب تسليمه ده يجي يقول للنيابة ايوه انا ما عنديش مانع ابدا باني يتم تسليمي، لاني انا ما ارتكبتش الجريمة ديت وعندي مستندات كاملة لبراءتي وانا عاوز اتسلم، بيتم تسليمه على نفقة الدولة طالبة التسليم، يعني هي اللي تبعت له جواز سفره وهي اللي تبعت له المسائل اللي خاصة بيه استرداده. وده يعني في الحقيقة في حالات قليلة قوي بيتم موافقة على التسليم. على الجانب التاني بيجي يقول لك لا انا مش عايز اتسلم، انا في تسليمي خطر يعني شديد على حياتي وحياة عيلتي وحياة أسرتي. إذا رأت النيابة العامة إن هذا الشخص هي موافقة على تسليمه، لابد أن تعد مذكرة برأيها هذا مشفوع بأسباب اللي خلاها تشوف ليه هي موافقة على تسليمه، مش أمر إحالة يا جماعة، مذكرة. النيابة العامة في هذه الواقعة أو في هذه القضايا، قضايا تسليم مجرمين، لا تعد أمر إحالة زي القضايا الجنائية العادية وأحالتها المحكمة، بتعد مذكرة موقعة من مين؟ من عضو النيابة؟ لا ما ينفعش. محامي العام؟ لا ما ينفعش. من سعادة النائب العام شخصيا، نظرا لأن الموضوع جد خطير، يعني الشخص هيتم تسليمه والله أعلم إيه اللي يتم فيه، فبيكون ذلك من النائب العام شخصيا. طيب، الإحالة بتتم لمين؟ بتتم لمحكمة الاستئناف منعقدة في غرفة المشورة. يعني إيه منعقدة في غرفة المشورة؟ يعني بتبقى قضية سرية. كافة قضايا تسليم المجرمين هي قضايا ليست علنية ولكنها قضايا سرية. يعني مين؟ يعني ممنوع على الجمهور حضورها. اللي بيحضر المحكمة اللي بتنظر الدعوة، النيابة العامة، الشخص المطلوب تسليمه مع محاميه بس. طيب، زي الواقعة اللي انا قلتها لكم من شوية، القنصل ده اللي جه المحكمة اللي بيمثل الدولة اللي هي طالبة التسليم، يقدر يحضر الجلسة دي؟ ممنوع عليه يحضر. وحتى لو جه وزير العدل بتاعه ممنوع عليه ان هو يحضر هذه الجلسة، لانه ليس طرف في هذا الطلب. طلب التسليم ما بين النيابة العامة اللي هي كتبت المذكرة وقالت إمكانية تسليمه، والمحكمة اللي بتنظر في الطلب بتاع النيابة العامة، والشخص المطلوب تسليمه ومحاميه. وفي هذه الحالة يجب على المحكمة التي تنظر هذه الدعوة أو هذا الطلب أن تمكن المحامي الحاضر مع
المطلوب تسليمه من إبداء كافة دفوعه ودفاعه ومذكراته المكتوبة ومرافعته الشفوية، وإن طلب أجل للاطلاع على بعض الشيء لابد أن تمكنه من هذا الأجل. محاكمة كاملة. ثم بعد ذلك تحجز الدعوة للحكم، وعندها حكمين، واحد منهم لازم تقوله: إمكانية التسليم أو الموافقة على طلب التسليم أو رفض طلب التسليم. بس المحكمة ما تقولش أكتر من كده. وتسبب هذا الحكم، ومن حق طالب المطلوب تسليمه في حالة موافقة المحكمة على طلب التسليم أن يطعن على هذا الحكم أمام محكمة التمييز خلال 30 يوم من تاريخ هذا الحكم، أو 30 يوم من تاريخ إعلانه إذا ما كانش حاضر هذه الجلسة. طيب إذا المحكمة ادت حكم برفض طلب التسليم، من حق النيابة العامة أن تطعن على هذا الحكم خلال 30 يوم من صدوره أمام محكمة التمييز. وفي الحالتين يتم رفع الملف لمحكمة التمييز، إما إن هي تؤيد حكم محكمة الاستئناف، إما إن هي ترفض حكم محكمة الاستئناف وبتدي حكم جديد. التفاصيل دي يا جماعة مهمة جدا، ومهم جدا إن أنا أكون فاهم إن في موانع للتسليم بقوة القانون بموجب الاتفاقية الرياض وبموجب الاتفاقيات السنوية. دي حاجة من بابها كده لازم نبقى عارفينها. وفي طلبات يمتنع على النيابة العامة تسليم. يعني ايه مثلا؟ يعني انا النهاردة مثلا طلب تسليم شخص من دولة أوروبية. فرنسا طلبت من دولة الإمارات تسليم أحد الأشخاص الموجودين على أرضها اللي تهرب من ضرائب هناك عندهم في فرنسا. التهرب من الضرائب هناك يشكل جناية، يعني دعوة جزائية. طب التهرب من ضرائب عندنا في دولة الإمارات العربية المتحدة هنا دي دعوة مدنية مثلا، ولا تكون فيها العقوبة أكتر من سنة، يبقى الدولة ما تسلمش. يبقى من الشروط الأساسية أن تكون العقوبة المقررة للجريمة اللي مطلوب التسليم على أساسها هي أيضا مقررة في ذات الدولة المطلوب منها التسليم، وألا تقل العقوبة فيها عن سنة كاملة. يعني مثلا واحد عنده حكم في قضية شيك بشهر مثلا، أو بشهرين أو ب6 شهور، مش من القضايا اللي ترقى إلى مستوى أن تشغل بيها كافة السلطات من تسليم واسترداد والمسائل دي كلها. شخص عنده منهج ديني معين ورأت الدولة التي طلبت تسليمه ان الشخص دوت بيعمل لها نوع من الازعاج في احد الوسائل الاعلامية او في احد الجرائد او مسائل بالشكل دوت، لا يجوز تسليمه. حد عنده وجهة نظر في نظام حكم معين لا يجوز تسليمه. بس في استثناءات من هذا الكلام، نعم في استثناءات وفقا لاتفاقية الرياض. خلوني برضه اقولها لكم. الاستثناءات المرتبطة ببعض القضايا السياسية ان يكون مثلا واحد ارتكب جريمة لأحد أعضاء الأسرة الحاكمة في دولة ما، أو إن هو يكون تعدى على رئيس دولة أو زوجة رئيس دولة أو ابن رئيس دولة.
اتفاقية رياض استثنت هذه الجرائم من أنها تكون الجرائم اللي لا يجوز التسليم على أساسها. موضوع تسليم المجرمين موضوع غاية في الأهمية، لأنه مرتبط ارتباط أصيل بحرية الناس وتنقلهم وسفرهم من دولة إلى التانية، والتعامل معاه لابد أن يكون تعامل وفقا لمنهج قانوني واضح، والاطلاع على مواده، مش تعامل بفهلوة. مش هتنفع الفهلوة في الحالات دي. وفي الحقيقة هناك مرجع أنا بعتبره من الكتب الهامة جدا في موضوع تسليم المجرمين. ليه؟ لأن هو بيتكلم بمسائل عملية وخطوات دقيقة، امتى ده يتنفذ وامتى ده ما يتنفذش. واقصد بيه هنا الكتاب اللي عنوانه تسليم المجرمين وشروطه واحكامه للمستشار بكري عبد الله، هو احد المستشارين مكتب الفني لسعادة النائب العام في إمارة دبي. وفي بعض المراجع الأخرى للأساتذة من الأساتذة الجامعة اللي خاصة بتسليم المجرمين. يعني الهدف إنك أنت لابد أن تكون مطلع، لابد أن تكون مطلع من الناحية الأكاديمية، ولابد أن تكون أيضا مطلع من الناحية العملية، ومن ناحية أنت حينما تعد نفسك للدفاع عن موكلك في مثل هذه القضايا، ما هو الواجب اللي لابد عليك انك انت تكون مجهزه من دفوع ودفاع ومذكرة، وازاي انك انت تطلع على مذكرة النيابة العامة وترد على كل نقطة واردة في مذكرة النيابة العامة اللي هي شافت امكانية تسليم هذا الشخص. بالإضافة إلى ذلك لا تغفل المرافعة الشفوية أمام محكمة الاستئناف منعقدة في غرفة المشورة، حتى إنك أنت تكون عملت كل اللي عليك خاص بموكلك في هذا الشأن. الحكم بعد كده مش بتاعنا، النتائج دي مش بتاعتنا، إحنا بنبذل جهدنا ليس أكثر من ذلك. إذا في حاجة في شيء أنتوا شايفينه إن أنا ما غطيتهوش، او في اسئله معينه انتوا شايفين ان انا ما غطيتهاش، انا بتفاعل معاكم ووفقا للمعطيات اللي بتجيني منكم والاسئله اللي بتجيني منكم، انا بيكون عندي البحث القانوني بتاعي والرد بتاعي. اذا في اي جانب من جوانب هذه القضيه، قضيه تسليم المجرمين، انتوا شايفين او في حاله خاصه عند حد انتوا شايفين اني ابعتوا لي، وانا يعني اكيد هغطي هذه المسألة وهرد عليكم في الحال. شكرا جزيلا. وكده موضوعنا انتهى في تسليم المجرمين؟ لا، ما انتهاش، عندنا حاجات تانية هنكملها ان شاء الله في لقائنا الجاي. يلا مع السلامة.